هذا مش قلب حب، هذا هيك قلب حب. شو هذا اللي عملتي؟ هيك. ورجيني. حركة خطيرة هي، هيك هيك قلب. يلا اليوم bye. Bye bye. Bye. Good night. حسيت اعطيت قيمة لناس. اف اف، شو اعطيت قيمة لناس، اف يا محمد. اف شو اعطيت قيمة لناس هي السنة. اي شو تخوزقنا. تكة شو راح يتغير هالسنة الجديدة؟ كراسي. اتكلم باللهجة المصرية. والله ما انا عارف يا اسطى. انا السقف بتاعي اني اقول انتوا ما بتقولوا بدي، عاوز اكل فول وطعمية وكشري يا اسطى بس والنبي، مالي عاوز حاجة تانية بالحياة كلياتها هلا حاليا صراحة. بستسلم. ايه بلا، وعاوز انزل دكتور وتفقع بصراحة كمان. عبود احكي لنا نكتة، هيطلعي من راسي بصراحة. عندكم امتحانات الأسبوع الجاي؟ موفقين إن شاء الله. شو صار عندك حاليا زلمة؟ اشرب شاي، اشرب شيشة، اشرب زوزة، انا ما اشرب شيشة، اشرب شيشة، اشرب زوزة، انا ما اشرب شيشة. خلص كان فاصل اعلاني، خلصنا. هلا نرجع لحديثنا. بدي اخبركم شغله قررت اعترف لكم فيها صراحة، وانه كل الاتهامات اللي انكبت علي بهذا الشهر طلعت صحيحة. انا كنت عم حاول انكر قدر الامكان، بس صار لازم اخبركم. بعرف حجم الاغلاط اللي عملتها انا كتير كبيرة بالحياة، بس هذا اكبر غلط كان بحياتي وانا عملته. انا اللي ثقبت الاوزون صراحة. انا ما كنت حابب اخبركم، بس لانه خلص اتهامات كترت وانه انا عملت كتير اشياء، بس انه ثقبت الاوزون كنت عم حاول اتهرب منه. انا ثقبت الاوزون صراحة. يا اسطى بس انتوا لسه ما بتعرفوا، انتوا مفكريني مسكين وادمي وبس بدي الفن بتاعي وانجح وحركات، بس انا بصراحة عن كامل القصد والاصرار والترصد قررت اني اثقب الاوزون وثقبته. فرجاء بكره بدي اياكم على الفيسبوك كلياتكم تقوموا تكتبوا خبر عاجل الشاب يثقب الاوزون، بس من دون قصد. انا وعم كوع ثقبت الاوزون، وانت انت اللي.